مطار مدريد الدولي، في كمية مصريين في قلب صالة المطار. بصوا بيجروا من الأمن. سمعتهم بيقولوا، واحد بيقول للتاني الأمن بيلمح علينا جاي ورانا، قمر عيني شواكت وبيجروا. ده كله ليه يعني؟ عشان تروح أمريكا تدفع لك 1 ولا 1.5 عشان تروح أمريكا، تهريب وخطر. وبعد كده تقعد ما انتش هتلاقي شغل طبعا، عشان كمية المصريين اللي دخلوا كتيرة، فما انتش هتلاقي شغل قيمة سنة قدام كده لحد ما الدنيا تظبط. اللي انت دفعت 1.5 دول لو كنت حطيتهم في البنك كان احسن، على الاقل كانوا جابوا لك 80,000 جنيه في الشهر وريحت دماغك. والله فربنا يصلح حال الجميع. وطريق الهجرة غير شرعية ما شجعوش.